تشتهر الطماطم بخصائصها المفتحة للبشرة، فاستفيدي منها للحد الأقصى مع الخلطة التالية. أول شيء قومي بهرس حبة متوسطة الحجم من الطماطم، ومن بعدها ضيفي 3 ملاعق صغيرة من عصير الليمون الحامض. من بعدها حطي هالخلطة على وجهك مدة 30 دقيقة كل يوم قبل الاستحمام، لتلاحظي إنه بشرتك صارت أكثر بياض ونعومة.